شرف جاهز للتفتيش. سيد معرض إكسبو دبي 2020 تتوجه السفينة بعدها الإمارات العربية المتحدة لتصل بتاريخ 21 نوفمبر وهو اليوم الوطني لجناح السلطنة في هذا المعرض. تستمر مشاركة السفينة لمدة 10 أيام قبل أن تشد أشرعتها بتاريخ 1 ديسمبر قافلة لأرض السلطنة عائدة لأرض الوطن لتصل إلى أرض السلطنة بتاريخ 5 ديسمبر بعد رحلة مكملة بالنجاح بإذن الله محققة جميع الأهداف السامية والتي استغرقت 28 يوم وقطعت فيها السفينة مسافة 2300 ميل بحري. بسم الله وعلى بركة الله ندشن الموقع الإلكتروني للسفينة شباب عمان الثانية والسفينة السابقة شباب عمان بحلته الجديدة.